السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدتي نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. بيت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا عبد إني سلم لمن سالمكم إلى يوم القيامة. لعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية غاضبا. ولعن الله ابن مرجانا. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله شمعان. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت ابتغت بأبي أنت وأمي. لقد عظم مصائبي فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها للحسين عليه السلام في الدنيا يتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحال وبالبراءة
ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم برئت إلى الله وإليكم منه وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصرين لكم الحق وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة أن يثبتني عندكم قدم صدق في الدنيا أسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابيبكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة أعظمها وزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلواته ورحمته ومغفرته. اللهم اجعل محياي تبركت به وابن واكلة الأكباد اللعين اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقفا فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبدا. هذا يوم وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين
منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفيه وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين شايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت بقي الليل ولا جعله الله آخر العهد مني زيارته. السلام على اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد بن مرجان وعمر بن سعد وشمران وآل أبي سفيان